وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. नारे तकबीर। بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم بارك في عمره. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله شيخ عيدي، ما شاء الله. ما شاء الله يا شيخ. صوتك وجمالك يا شيخ. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. الله الله الله. هدى ورحمة للمحسنين. الله الله. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله ما شاء الله. نعرة تكبير. عظمة قرآن. قارئ قرآن. قارئ عيدي شعبان. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. أولئك على هدى من ربهم ما شاء الله. وأولئك هم المفلحون. ما شاء الله ما شاء الله. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها
أولئك لهم عذاب مهين. أولئك لهم عذاب مهين. الله أحسنت أحسنت. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا. فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت. قرية دي شبان زندباد. ما شاء الله ما شاء الله شيخ ما شاء الله. الله الله الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات خالدين فيها خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق